نتمنى هنا les Algériens يجاوبوني. قال لك السلطات الجزائرية تهدد باعتقال ومحاكمة كل شخص قام بتصوير الفيضانات التي تضرب البلاد ونشرها على مواقع التواصل الاجتماعي. مزيان كيما قرقبوا على داك السيد اللي مو مسكينه بقات دايرة فيديو، بقات تبكي وكذا. خلينا تخيل معايا، هما كيقولوا لك راه المغاربة ما كيهضروش على حقهم وكذا وكذا، ولكن هما ها une fois تصور يقرقبوا عليك، ما غاديش يعطلوك. علاش اصاحبي علاش؟ شوف انا شفت انا واحد الانسان والله ما نتشفى في الناس، وعمرني ما غادي نتشفى في الناس، واخا الناس عندكم تما وكذا عمرني ما غادي نتشفى فيكم. تعرف علاش؟ حيتاش عندي الضمير، كنحس بالانسان. ولكن عندكم تما شي ناس ما كيحسوش بالانسان، كيبهدلوه يضحكوا عليه هكذا دايرين. سبحان الله هكذا دايرين. نتوما عندكم واحد الفئة هكذا دايرين، وخير دليل ها السلطات واخا كاع سيدي تغرقوا، une fois غادي تصور الحبس direct. ها هي ها الهضرة.